اليوم الدار تقلبت تقلاب خياتي، صدقوني الحالة تخربت لي كامل. شوفوا داري واش داروا. انا même temps كنت ندير nettoyage للكوزينه، تشوفوا راح تتخلعوا، داري تعفنت تاع الصح، تخلطت. شوفوا جيت نشارك معاكم روتين الام الحقيقي، ما نحبش انا نتصنع في روتيناتي. حبط كامل واش كاين في فريجيدير كيما راكم تشوفوا. اليوم راح تشوفوا روتين. شوفوا مع السخانه هذه اللي زدتها سخانه، عياتها ما قدرتش تخدم شغلها، حالتها راهي متراكمه. اليوم تجي روتين ام لثلاث اطفال، لا اله الا الله محمد رسول الله. عليكم دراري مع سخانه وتريسيتي ما كاش وبلادنا راهي تتحرق، ربي ان شاء الله يسترها. الحالة راهي ما تعجبش. المهم اختي ارواحي لهنا نوري لك كيفاش جاز روتيني اليوم وراح نحبسك في هذا الروتين. مساء الخير حباباتي، حبابات ليندا، واش راكم؟ حبابات ام لطفلين، دوكا ولات ام لثلاث اطفال، الله يبارك، ربي يحفظها وربي يرزق كل محروم. اليوم جيت exprès باش نوضك من بلاصتك اختي، نوضي يلا يلا الشغل. شوفوا اول حاجة اللي بديت بيها بعد هذيك الرونه اللي اشتهدوها ولادي في بيتهم، بديت بال cuisinière، غسلتها بهذاك المهاجم. ال cuisinière تاعي كنت نغسلها ب Four Express، mais ملي اكتشفت المهاجم وليت نغسل به، وعلاه يعاونك باش تنقي رجعها لك براقه، وثاني ما ياكلش اليدين كيما يدير Four Express، لا ماشي danger، تقدري تغسلي به حتى الزجاج، في تغسلي به بزاف عفايس. ماهيش publicité خياتي، نحب نعاونكم بالحاجة اللي مليحة، en plus رخيص، يدير غير 10000، 11000، 12000 هكاك. المهم من بعد رحت لهذاك الفريجيدير، كيما شفتوا الخربه اللي كانت عندي في الكوزينة، رحت نظمت الفريجيدير تاعي. شوفوا مع السخانه هذه ماني نشري بزاف، راني نشري غير قيس قيس الحاجة اللي قيس. نظمت الفريجيدير، شت كتبت la liste واش نطيب الاسبوع واش نشري في هذا الاسبوع، هكا منظمة روحي انايا، ونتمنى من كل وحده تنظم روحها هكاك. جبت لكم ثاني السر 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 بلا ما ننسى، parce que قلت يا ربي ما ننساش السر تاع نورهان، راح تشوفوها في la vidéo هذه وين تكون كي يكون نخدم، واحد ما يمده لكم خياتي السر هذا. على بالي باللي كامل يقولوا لكم روحوا شنو الكرسي، روحوا شنو الكرسي هذاك يعاونك يعاونك، mais اليوم اختي جبت لك السر اللي بلا ما تشري كرسي، بلا ما كانش عندك امكانيات باش تشري كرسي، اللي ربيت به دودو ونونو، يعني ادم ونورا ونورهان. ان شاء الله هذه المرة اني درت لها الكرسي، ما نقول لكم شوش درت لها، دوك تشوفوا نتوما بعينيكم وعطوني رايكم. كي تشوفوا حنكمل لكم تفاصيل. رحت هذاك ال potager نقيته الله الله très très bien كيما راكم تشوفوا. شوفوا ال potager تاعي انايا chaque jour نحي واش كاين فوقو ونمسح كاع ب la javel، parce que le plan de travail هو اهم حاجة في النظافة تاع دارك. عندك ال plan de travail تاعك، يعني ال potager تاعك، وعندك الفورنو. كي تدخلي الكوزينة تريحي، الا كانوا مخملين، الا كانوا نقيين، ما كانوش باهتين، تما تريحي. الا كانوا باهتين وكانت ال cuisinière تاعك تخليها زعما نهار كامل ما تغسليها، شوفي انا كنت نخليها من الصباح للعشيه في الليل نغسلها، لا لا دوكا وليت غير نطيب نجوز لها هكا مسيحه، هذوك القطعات اللي يقطعوا على بالكم من المرميطه وكامل نمسحها هكا نريح نروبوزي خياتي صدقوني. شوفي على بالي بلي راكي مضغوطه مع تربيه، راكي مضغوطه مع ولادك، مع السخانه، ما قدرناش، غير طفي climatiseur، l'humidité راهي دايرة فينا حاله. على بالي بلي يعني parce que راني منكم وراني نجوز واش راكو تجوزوا، بصح à chaque fois نقول نقعد ما نخدمش شغلي ولا نقعد ما نديرش هادي ولا نلقى روحي بلي شغلي يتراكم والوقت جاز. et vaut mieux نقعد نخدم شغلي، من بعد ندخل climatiseur راني مريحه، نضربها بدوش هكا كل يوم راني ندوش زوج مرات ثلاث مرات في النهار كي والو. المهم انايا بعد خليت خدمتي ورحت ندير لهم الحليب لولادي، قالوا لي يا ماما الحليب، حبوا يشربوا الحليب، علما ان ولادي انايا ما عندهمش زعما وقت تاع الحليب، ما هكا كبروا، راه ادم الله يبارك في 6 سنين ونورا راهي قريب 5 سنين، كيف كيف قريب يوقف الشهر الجاي ان شاء الله. mais على بالك بلي الحليب يشربوه اي وقت، اي وقت يشربوا الحليب. وحده قالت لي اختي ننصحك نقي la cafetière تاعك. روحي نقول لك اختي، انا la cafetière تاعي باش ندير لها la javel وتولي مضرة بالصحة، interdit ديري له لل inox ولا للحديد la javel، معلومة، ولا ديري له اصلا داخل Four Express. راني قلت لكم هذه المعلومة سمعتها انا، نقيها هاك نغسلها نقية تشرب فيها، انا نشرب فيها غير القهوة، ونهار نشد لها nettoyage نقعد نحكها. parce que انا انسانه نطيب القهوة بزاف، فهمتيني اختي؟ كيما قلتي لي ولا cafetière هذيك تاع الاخرى، علاه يغسلوها à chaque fois؟ يطيبوا فيها يغسلوها bien ويديروا لها nettoyage تاعها. لا لا اختي. هنا بعد ما حطيت الحليب لولادي كيما راكم تشوفوا، استعملت لهم هذيك الشيكولا اللي اول مرة راني نسيت اصلا اسمها، بصح خياتي ريحتها بنينه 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 تاع الصح، عجبتهم ولادي وقالوا لي عودي شرينا هذه. راكم تشوفوا الحالة كيفاش هي مخروبه من تم. خلاص وليت انا نخدم هما يخربوا، انا نخدم هما يخربوا. ما فهمتش وما حبيتش نزيرهم، ما حبيتش نعاقبهم مع السخانه هذه. حتى البحر كي تروحوا له تروحي له وما تريحيش تما، راني نشوفهم بلي راهم خايقين dégoûtés، قلت خليهم. هنا كيما راكم تشوفوا اكيد رحت الكوزينة تاعي عطرتها بهذا المعطر يا خواتاتي. شوفوا رائحة الورد، روعه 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 روعه، ما شاء الله. يشوفني يقول راني ندير لكم les publicités، بصح راني ننصحكم ب les produits عجبوني. رحت لل chambre، شوفوا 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 ولادي واش داروا. شوفوا خياتي، جبت لكم كيما كانت حالتي. شوفوا انا راني نقعد في هذوك البساطات، هما يقعدوا هكاك معايا يقصروا باش ما يخسروش les bancs تاعهم، يقعدوا طالعين فيهم. شوفوا واش داروا. ايا غلقت عليهم الباب parce que ال climatiseur بان لقاو غرضهم، وانا ما عندي ما ندير لهم. باش نقول لكم نضربهم نخوفهم برك، مانيش نضربهم. راني نسي نعيط عليهم parce que الضغط تاع السخانه حتى هما، وعلاه كي دراري ما يحسوش. ارواحوا السر، شوفوا والله العذراء دوك يقولوا لي دوك طيح. شوفوا لا لا، انا وليدي ربطته بالخمار. هذه ما عنديش خمار، خمارتي كاع جدد، ما حبيتش ندير خمار قديم، كي نروح لدارنا نجيب خمار قديم. قلت لكم ربطها هكا ب les bas وما طيح ما والو، ما تهزز les bas. وعلاه؟ parce que élastiqués، وخليها تقابل الباب، ما خليها كي نكون طيب تقابلني. جبت لكم سر واحد ما يجيبه لكم، باطوليش ب0 دينار تقعدي بنتك عاقله. وشنو اعرفي كيفاش تربطيها برك. شوفوا انا نورا وادم هكا اللي جوزتهم، ماشي مشيت لهمش اصلا الكرسي، parce que هاد الاشياء نشوفهم باللي انايا يجوزوا وقت وخلاص، شهرين 3 شهور ويروحوا وغاليين. تسمى احد لوحي دراهمك، il vaut mieux تروحي ديريها لهم حاجة يلقاوها، حاجة كيما الطفلة تروحي تشريها لها منقوشه ذهب، تلقايها انت وتلقاها هي، خير من حاجة هكا تقعد لك ومن بعد تتكسر وتلاح وطيش ما عندها حتى معنى. هنا شوفوا كنت مسحت، هاي ديك راهي طل، ما طيح ما والو، ونخليها كيما راكم تشوفوا تقعد عادي. هنايا كيما راكم تشوفوا خليت الحالة تمسح، ومن بعد نرجع الدوح لتما للطرف ونفرش الزربيه كيما راكم تشوفوا. هكا نشعل لهم ال climatiseur نخليهم يريحوا. ما يهمنيش ان ولادي يخربوا الدار، يهمني ان ولادي يكونوا مرتاحين. خواتاتي صدقوني، قد ما كانوا ولادك مرتاحين ويحسوا بالدفء ويحسوا بالامان وتقعدي وتقصري معاهم، وكيحبوك يلقاوك، كي يستحقوك يلقاوك، ما عندها حتى معنى. انا des fois ما نمونطيش وما نديرش فيديو غير على ولادي، مع انه اليوتيوب ما راهوش باباك ولا يماك، كي ما تحطش فيديو راح يطيح لك الاحصائيات. à chaque fois طيح لي الاحصائيات، à chaque fois liquider قناة parce que خلاص طاحوا فيها الاحصائيات، mais ولادي هما اولى من القناة من كلش. المهم خياتي الحزاز، لحقنا نهاية la vidéo، نقول لكم الى اللقاء.